وسهلا، تكرم عيونكم. ايه والله يسلمون. بتحبوا شيء ثاني؟ يا ميت بس ان شاء الله ما يطول هالأكل. بحياتك ما رح تاكل مثل الاكل. ما بتاخر عليك. إيه لكان انا لوين جايبك؟ بلبل آغا، نصوح باشا بعتنا لعندك. وأنا من زمان ناطركم، ليش التأخير؟ أصلاً أنا بالزور طلعت من القصر. شو المطلوب منا يا آغا؟ شو بدك نعمل؟ ممنوع السؤال، المهمة سرية، بخبركم بالوقت المناسب، استنوني على جنب. صلاح أفندي. أهلا وسهلا صلاح أفندي. شكرا بلبل آغا. هات لشوف، دلني عليه. أي واحد أميرنا المفقود يا ترى؟ شكله لهلأ ما وصل. ها؟ هذا الشاب اللي فات من الباب هلأ. اسكندر. اسكندر؟ صلاح أفندي أنت متأكد؟ طبعا بلبل آغا، هو نفسه اللي جاب لي القميص هداك اليوم، والوحم اللي على ظهره شفته بعيني. دخيل حكمتك يا رب العالمين، من سنين قدام عيننا وما كنا منتبهين. والله بيشبه سلطانتنا كمان. كأنه مو سخنة، روحي سخني لي غيرها. إذا بدك بجيب بدالهم حليب، بلكي بتتحممي فيه. يا الله دخيلك. رح تنفذي الأوامر بدون ما تناقشيني. يعني أنت لهلأ لساتك مفكرة حالك سلطانة؟ هالأيام راحت خلص. خرسي. كله تمام آغا؟ ولو هذا واجبنا. وقف وقف، لوين؟ شو عم تساوي؟ ما بدنا نروح نحكي معه؟ لا مو هلا، ومن هون ورايح أنا بتكفل بالموضوع. شكرا. سلم هالإيدين. المهم في حدا غيرك بيعرف القصة؟ لا والله ما فتحت تمي بكلمة قدام حدا. أحسن. كاسة شاي لهون بعد إذنك. وصلوا لصلاح الدين على بيته. ما قصرت صلاح أفندي، شكرا على كل شيء. لك مين مفكرة حالك يا واطية؟ موتي يا واطية، موتي. سلطانة، وقفي يا سلطانة، شو عم تعملي؟ قومي قومي معي، قومي قومي. نيلا. والبقية بحياتكم يا ابني. تعرف شلون مات؟ والله ما حدا بيعرف، من شوي لقاه جاره بهالحالة. نحن كان لازم نلتقي اليوم، ولما ما اجا. هي إرادة ربنا، ما حدا بيعرف امتى بتجي ساعته وبينتقل لرحمة ربه. لو كان عندي جناحات مثل هالنوارس كنت طرت لعند مولاتي ونقلت لها هالخبر الحلو. ويا ترى شو هالخبر؟ لا ولا شيء يا سلطانة، كان قصدي عن مشاكل اليوم. كل اللي وقفوا ضدنا بالماضي عم يقتلوا بعضهم هلأ. ذوالفقار آغا اليوم كان ممكن يموت قدام عيوني، بس إن شاء الله رح يتحسن. سمعت يا سلطانة، ومعلش سامحيني، بس يا ريتك تركتيه يموت ويريحنا، لأنه هو كمان اتحد مع السلطانة قسم وتسببوا بسجن السلطانة صفية. ذوالفقار آغا شخص مخلص لمولانا قبل أي شيء، وكان عم يقوم بواجبه مو أكتر. اليوم لما تسمم كان عم يذكر اسم درويش كتير، غالباً مفكر إنه هو اللي سمم. بكرة بيدوب التلج يا سلطانة.